أهلا وسهلا بكم أصدقائي في قناة كل يوم سر. أتمنى أن تكونوا بخير وعافية. أتمنى أيضا أنني لم أطل الغيبة، مع أنني أطلتها نوعا ما، وذلك طبعا للظروف، لضيق الوقت، العمل، الأولاد وما إلى غير ذلك. تقريبا لقد بدأنا أن نخرج من فصل الشتاء، والوصفة اليوم هي عبارة عن علاج للزكام ولفحات البرد. كذلك هي يعني وصفة طبيعية 100%، أستعملها وهي مفيدة جدا. لذلك أردت أن أقول إليكم تجربتي. هذه الوصفة نستعمل فيها أولا بصل أحمر. هذا البصل يكون حار وأحمر. يوجد بصل أبيض وحلو، يوجد أبيض وحار، لكن من الأفضل أن نستعمل هذا لأنها فيه مكونات إضافية على البصل الآخر. هنا لقد أخذت ربع الحبة لأنني قد استعملت الأرباع الأخرى سابقا. هذه الوصفة من المستحسن أن تستعمل طازجة، يعني نقوم بعملها الآن، يتناولها الطفل الآن. هي للأطفال. الرضع، بالنسبة للرضع أنا استعملتها لرضيعي، لكن كل واحد على حسب مسؤوليته، فلا يأتيني أحد غدا ويقول الوصفة أخذتها من عندك. بالنسبة لي أنا أستعملها، لكن إن أردتم أن تستعملوها أنتم فهذا تحت مسؤوليتكم. طبعا كما قلت أيضا تستعمل للكبار والبالغين، بحيث أنها تحتوي على الكثير من المضادات الحيوية التي في أغلب الأحيان تكون يعني أحسن من الدواء في حد ذاته. هو أيضا مضادات حيوية طبيعية وليست مصنعة أو مع تلك المواد الكيميائية وما إلى غير ذلك، ولكن يجب يعني المداومة عليها، وكذلك يعني استعمالها بطريقة منتظمة، وعدم التعرض يعني لأسباب أخرى تؤدي إلى لفح البرد أو الأمراض الصدرية أو السعال أو أي شيء. إذن كل ما نحتاجه إلى هذه الوصفة، نحتاج هذه البصلة الربع، نقوم ببرشها في المبرش الصغير، وذلك لكي تعطينا عصارة أكثر. تسقط الكاميرا دائما مني، إذن نحاول برشها. سأكتفي أنا بهذه الكمية. سنقوم بعد ذلك بإحضار فنجال ومصفاة. فقط اضغطوا هكذا. بالنسبة لهذه الوصفة كما قلت هناك الكثير من الطرق لاستعمالها، سأخبركم بطريقتي وكذلك الطرق التي يمكنكم استعمالها بها. بالنسبة لي أنا أخذ هذا العصير البصل. عندما كان ابني رضيعا كنت أمزجه بالماء وأعطيه له، رضيع حوالي 4 أشهر يعني. الآن لا أمزجه بالماء، وإنما أعطيه مباشرة هكذا طازج على ريق واحد، أو يمكنكم استعمال هاته. هذه عبارة عن
حقنة أو لا أعلم ماذا تسمى بالضبط، توجد في علب الأدوية. أنا أخذتها وأستعملها لرضيعي لكي عفوا ليس للرضيع وإنما لطفلي الآن، لكي لا يحس ب يعني ذلك الطعم السيء الموجود في البصل. فقط أقوم بحمل البصل هنا وأضغط وهاته داخل فمه. يمكنكم استعمال ملعقة إن كنتم تريدون. للذين يجدون صعوبة مع أولادهم في تناول مثل هذه الأشياء يمكنكم مزجها بالسكر، لكن دائما السكر ينقص من فعالية أي مادة يوضع فيها، سواء بصل سواء قهوة، أي شيء يوضع فيه السكر ينقص من مفعوله. إذن هذا هو عصير البصل هنا. يمكنكم أيضا إن كان لديهم معدة حساسة أو يعني كما نقول لديهم مشاكل في المعدة، مزجها بزيت الزيتون فهو سيخفف من حدة العصير البصل. كذلك عصير البصل هذا سيسبب له الغازات، لذلك عندما يصبح لدى ابنكم انتفاخ في البطن فلا تخافوا، فهذا بسبب عصير البصل. كما أنه سوف يعني إذا كان هنالك ديدان في المعدة وما إلى غير ذلك سوف يقتلها كلها. سنأخذ بهذه الطريقة جرعة يأخذها كل صباح، في صباح مرة، ثم بنفس الطريقة نعمل الوصفة في النهار، يعني في وسط النهار نقوم برحي البصل مرة أخرى. لذلك يعني لا تستعملوا البصل الذي قمتم بعصره صباحا فسوف يفقد من فعاليته. أيضا نتناولها في الليل، ودائما هذه وصفتي أجربها أستعملها لأولادي، لذلك أنا مسؤولة عنها لأولادي. إن كنتم لديكم أولاد يعانون من عدة مشاكل استعملوا هذه الوصفات بحذر. أما للبالغين فيمكنكم أن تستعملوها بكل أريحية، لأن هذا البصل لن يضرهم في شيء. إذن أصدقائي أتمنى أن يكون فيديو اليوم قد أعجبكم أفادكم. إذا رأيتم أنه يستحق الإعجاب لا تنسوا بضغط زر الإعجاب، شاركوه مع أصدقائكم، وأراكم في فيديو قادم إن شاء الله.